السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نمشيو للصين. درت لكم نودلز صراحة جوار واعر واعر صراحة. اش غادي نقول لكم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة ديالكم مزيان؟ كلشي بخير؟ ما مشتجه صحة نوم مليح، كلشي مليح. نهار كيغيكم نودلز صراحة جن يفغيد سبحان الله طاس صراحة تكاهو يخفين، ولكن صراحة يفغ سبحان تمني خات كما كيديم اكوميني خ المقادير ني غاري كيخ شامبينيون، كيخ خيزو، كيخ تخصيت الزاوت الفرفر، كيخ اثنين الالوان، كيخ بروكولي الشيفلور الزام، كيخ واقمانيت ذ حربث امين تزدمين من زيمين، كيخ الصورجة ني فسوسن، كيخ الصورجة ني شويت ذكا نغمس نس سكر، كيخ شويت الحار ويغ اثنين ماركة نودلز. إيش تقصح شي حاجة، يعني تمزع شي حاجة إيش تزداد. ايوا صدر الدجاج. المهم جبت الخضرة كما كتشوفوا معايا، صدر الدجاج والصورجه، الصورجه اللي مالحة والصورجه اللي شوية سكريه. وغادي نقطع كلشي. الاول غادي نبدا بنودلز ب les pâtes نسلقهم. ابدا خمزو les pâtes نتك خدمنت كي خدا ماميطاين إلا مزيان تماشى امكارو بالدرغت، حيتاش ني غاسات السم وختينين وها ساعة بناي هذيك خشناني إلا تبان تايا مشغر قسنت اثنين، ولكن انتي مغامط ولكن في غاس الحل، يعني او فسخت ديا ولا باش عاود غاس كيخ نماميطا نغني. نطيبو النودلز الاول، les pâtes الاول في الماء، يكون الماء سخون. اماني خصها ديري نوان الطاس باش نفارخ خ les pâtes هذاك باش تون دغيا، حيتاش مرقد يسماضن تهكا الطاس. المهم les pâtes نتنقاد ونت نتنجد ونت مشان les pâtes عادي نينات ماشا مكارو قاعة نتقيت نتوكا ماني سماضن ونتجيشا كمان حمات. نطيبو نودلز ديالنا مع les pâtes ديالنا الاول. من بعد غادي نقطعو الدجاج، انقص مين يزيد مين طروفات مين دي زدادن، نقطعوهم هكاك شوية رقاقين، حيت هنا زربت شوية الفيديو حيت جاني فيديو كبير بزاف ونقصت منه بزاف د الحوايج. من بعد سالينا الدجاج غادي نقطع الفلفله، ما غاديش ندير الفلفله كاملة حيتاش بزاف. قطعت الشامبينيون، قطعت القرعة، القرعة حيت ليها هذاك القلب لداخل حيتاش غادي تجينا شوية ماشي مزيان. سمحوا لي حيت زربت الفيديو حيت جاني كبير بزاف. قصخ ينا تخصيتني تزداد فرفر دزداد خيزو دزداد كلشي قصخ دزداد. يسقسميتيني ميمي قصت خيزو تينا مية سواداي حيت باش يتطف ويتميرشا. قطعت الخيزو رقاق كلشي، المهم كلشي قطعته رقيق. المهم مرة منيني قصخ دزداد باش يوم. الخضات نقيخ، يعني الخضات نقطاي تدات كني وقمشان الخضات ني كومين راقر نوم قمت بين نودلز وقي خشا بصر حيتاش الناس خشا. ذا قصخ بروكولي، بروكولي نقص غدا مزيان قطعتو صغير باش ما يديرش. المهم الخضاتين قصغت كلشي. ذاك شوية الزيت، زيت المائدة وشوية زيت الزيتون. اللي عنده الزيت الجنجلان يديرها، هي اللي كتجي واعرة. انا ما عنديش، ما توفرتش ليا. كيخ الزيت الزيتون وني ما تجزاش الجنجلان اتي كنشو غايشه كخينه. les pâtes نخوان تكمرنت كي خماني سماضن كي خدايس les pâtes ني عاد احسن مرا يتوفر غاكم glaçons اذفر. التقم دايس حسن. الا كان عندكم متوفر الثلج ديروا الثلج في الماء بارد وتحطوا فيهم، حيتاش هي اللي ملي كنديروهم في الماء بارد هي اللي كتبقى لينا هذيك les pâtes واقفة ما تطيحش. المهم تصفى كلشي les pâtes ني غادي نجا تصمضنت وكمان يسماضني اندور غال المقادير نخ غال pâtes نخ. نقيا الزشت ضروري خصها تيري تحمى مراود حميشه لا والو، حيتاش نشد بالدرخ بوداكاز يكاغ تيمجمعين مزيان تتبدرها في. المهم من الاول غادي نديرو الدجاج يتشحر، عاد نزيدو عليه les pâtes، نزيدو عليه الخضروات الاخرين، نشحروه مزيان. المهم شي حاجة ونزيدو عليه الفلفل والخضره اللي عندنا كاملة. ضروري نخليوه يتشحر. كاين واحد النوع ديال المقله هي اللي كيديروا فيها نودلز، انا ما عنديش، عندي غير هذيك ديبانيت بيه بالدار، ما داك الشيء اللي متوفر عندنا. ما نكثروش على نفس ديالنا، نمشيو نشريو الحاجة ونديرو هادي ونديرو هادي. ما حنايا مازال في البداية، ان شاء الله في المستقبل نجيب هذيك المقله. المهم زدنا الفلفله والخيزو الجزر. المهم كي الفرفر راني خاص خيزو، درت عليه الشامبينيون تقريبا كامل، جمعت كل شيء غير خليت الدجاج هو اللي تشحر وصافي، باقي تقريبا كل شيء جمعتهم مع بعضياتهم. المهم كيخ كلشي الخضار بروكوليني تخسايت خيزور، مهم وين الحربتين كلشي كي غديني. هذاك الشعيرات ديال الحلبة في المغرب كتباع، كاينه في القراعي، كتباع في المرجان، انا شفتها في المرجان، ما نعرف في les supermarchés واش كاينين، mais المرجان كاين تماك. هنايا كتباع هكاك في الميكات، كاينه الخضرة كاملة مقطعه ولكن مرقيقاش، كاينه غليظة زعما يبدا غاينين بان كلشي منيني الخضار منيني كلشي تمنزع مني تقص الخضار تمزوها شي حاجة. المهم كخديه التوابل، كي خديه الابزار، كي خديه اسكنجبير، البابريكا يعني تحميره. درت الابزار وسكنجبير والتحميره اللي درت في التوابل، وزدت شوية د الملحة حيتاش داك السورجه اللي عندي ما ملحاش بزاف، وزدت شي حاجة د الملحة. المهم نخلي هذاك الشيء حتى يطيح كامل يتشحر مزيان. صراحة جربوها ما غتندموش، واعرة. السورجه كاينين جوج انواع ديال السورجه، كاينه واحد السورجه اللي خفيفة، كاينه واحد السورجه اللي ثقيلة ومذاق ديالها بحال فيه شي حاجة السكر، هذيك اللي غتشريو. زدت شي حاجة د الماء حيتاش ناشفة، وزدت شي حاجة د الماء غير قليل ماشي بزاف. المهم كتشحر هكا، صراحة كتشهي قبل ما طيب، الالوان ديالها واعرين ديال الخضرة، صراحة شي حاجة غزاله. ماشي كنشكر راسي وانما جربوه وردوا عليا الخبر. هنا درت الصوجه اللي خفيفة، هنايا راه ما درتش بزاف حيت عندها هذيك تقطه صغيرة، على داك الشيء ما درتش بزاف، درت غير شي حاجة واخا كتبان لكم راه كثرت تماك، كثرت بزاف تماك وانا كندور، لا حيتاش عندها شي تقبات هكا كيخرجوا غير شوية. المهم شحرت الصورجه، عينكم ميزانكم، نتوما اللي كتشوفوا الطبخة ديالكم، نتوما اللي غتعرفوا شنو تماك. درت هذيك السرجه اللي ثقيلة، راه تبان لكم فين، يعني في المحل راه تبان، راه كاينين جوج انواع ديال السرجه هما اللي كاينين غتباع. كاين انواع اخرين mais اكثرية في الحوانت كتباع هادوك. نشحروها الصراحة الريحة ديالها جات واعرة. الا شريتو السرجه اللي فيها الملحة بزاف ما تزيدوش الملحة. هاد الحارة كنفكر بها واحد صاحبتي في واحد المطعم في الحسيمه، المهم عارفه راه تشوف هاد الفيديو. المهم صنخي لا تزار فيديو يا نخدم غير ال commande يجي سيدي انك قميد الحار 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 الطاس قميد الحار ونشتم دوك تشنينو نقص الحار. المهم نشي نتقصى خديت مي جا الحارني سيدني شيت ولا على بالو مشرو ذا والو وذا سيجي الحرقة وتفكر. المهم الذكريات صراحة الحسيمه بزاف. المهم مقاروخان كذا قمانيت لي باتناغ قامشي ديتاز الصراحة كيشهي هادشي. ايوا تمني خاد تجربم وش تفار ما تخافي دي كومونتيرات. المهم ضروري اللمسة الاخيرة نكغس شي حاجة نقوص يا ديكور كغس شوية ناكاجو يا ديكور وها كنيو الاختيار من ما تخص قمت نش كاع شوية نزواق وها ضروري العين كتاكل قبل الكرش. المهم تمني غتجربم الاكليه وشكرا لكم بزاف.